الحمد لله رب العالمين، الله طمرنا من فضله، ولو كان محل ماشي الحال على سلام، كل شيء على سلام، بألف خير من الله. هاي شافت يعني عم نحصد الحمد لله، حصدنا الشعير وعم نكته بالتراكتور مشان نروح نعبيه في شوالات في البيوت.